سافا vous allez bien مرحبا بكم في لاشين ديالي وكنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم على خير وبخير. دونك هاد لا فيديو ديال اليوم غادي تكون على لا ليست دو ريزولوشن دو 2019. دونك الا لاحظتوا قررت انني نصور هاد لا فيديو قبل ما يدخل العام الجديد. علاش؟ جوستومون باش نهضر على هاد لا ليست هادي اللي هي مهمه بالنسبه ليا. فوالا دونك بحال كاع الناس اللي كيديروها كنديروا فيها كاع الحوايج اللي بغينا نبدلو، شي حوايج الاهداف ديالنا اللي بغينا نحققوا في العام الجديد. دونك باغ اكزومبل كيكون فيها كاع الحوايج اللي كنتي كدير ما بقيتيش باغي دير، الحوايج اللي باغي تبدل، الحوايج اللي ما كنتيش كدير ووليتي باغي ديرهم. فوالا دونك هاد لا ليست هادي كتكتب فيها كاع دوك لي شانجمون اللي بغيتي دير باش كتعاونك تبقى موتيفي باش تحقق الاهداف ديالك. دونك هاد لا فيديو هادي غادي نقسمها على جوج ديال لي بارتي. دونك لا بارتي الاولى هي غادي نهضر فيها على هاد لا ليست هادي اون جينيرال، الاهميه ديالها بالنسبه لي انا وكيفاش نتعامل معها باش تنجح بيان سور. ولا بارتي الثانيه غادي نهضر فيها على الاهداف ديالي انا ديال هاد العام، داكشي اللي درت في لا ليست ديالي. فوالا دونك بقاو معايا. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا ليا تخليو ليا لي بيتي لايك اي بي خليو لي لي كومونتير ديالكم وما تنساوش تابوناو في لاشين. بغيت نتمنى لكم بعدا سنه سعيده. دونك جو سويت اون تري بون اني بلان دو ريوسيت ان شاء الله، بصحيحه وبسلامه باش ما كتمناو وتشوفوا كاع اللي عزيز عليكم كيف ما بغيتوا. العام جديد بيان سور يعني ان عندك واحد ليسبوار جديد، امل جديد، اختيارات جديده، فرص جديده، افكار جديده، انرجي جديده حتى هي. اي دونك هادشي اللي كيعاونك باش تكون اون ميور فيرسيون دو توا ميم. بالنسبه ليا باش نكون هاد لا ميور فيرسيون دو موا ميم كتعاونني بزاف هاد لا ليست دو ريزولوشن. دونك علاش؟ لانني كنكتب فيها هذاك الشيء كامل وكيبقى هذاك الشيء سو ميزيو، ماشي كنساه من بعد. درت عليها في انستغرام. دونك قلت للناس اللي عندي في انستغرام انه انا كنديرها وسولت الناس شكون اللي بحالي كيدير هاد لا ليست، وكانوا درت ان سونداج وكانت 70% اللي جاوبتني انها ما كديرش هاد لا ليست هادي. كاين اللي صيفطوا لي دي ميساج قالوا لي انهم ما كيديروهاش من حيت ما عرفوهاش علاش كتصلح، من حيت ما كيشوفوش شنو هي الاهميه ديالها، ومن حيت ما عرفوش كيفاش يديروا لها الى اخره. هاد لا ليست هادي مهمه بالنسبه ليا بزاف بزاف بزاف. علاش؟ لانني فاش منين كتبقى راكم عارفين فاش منين كنبقاو نقولوا راه بون انا هاد العام هذا بغيت نبدل هاد الحاجه في راسي وبغيت ندير هاد الحاجه وهاد الحاجه وهاد الحاجه، وكنبقى غير كنعد هكا اورالمون ما كنكتبش. دونك كنقدر تجي واحد الوقيته تنقدر ننسى، كنقدر هذيك لا موتيفاسيون اللي كانت عندي باش ندير الحاجه كتقدر تمشي لي. دونك كيقدروا يطراو شي حوايج بحال هكا مع الوقت بيان سور. الوغ كو فاش منين كنكونوا كاتبين الاهداف ديالنا وكيكون هذاك الشيء اللي كاتبين اون كلير على شنو بغينا، دونك ما عمرنا ما كنساو وكتبقى ديما هذيك لا موتيفاسيون ديالنا. علاش؟ من حيث الاهداف ديالنا كيبقاو تحت العينين ديالنا. هنا كيبان لينا ان الهدف ديال هاد لا ليست هادي هي انها تخلينا موتيفي باش نحققوا الاهداف ديالنا. وفاش منين كنحققوا الاهداف ديالنا بيان سور كنحسوا براسنا فخورين براسنا وكيعجبنا الحال بزاف. دونك هذا هو المهم. دونك هاد الهدف ديالها هي انها تعطينا لا موتيفاسيون، تعطينا تحمسنا وتعطينا لانرجي بوزيتيف، ولكن بشرط خاصنا ديما نبقاو نرجعوا لهاد لا ليست، ديما نشوفوا راسنا فين وصلنا. اما غير باش نكتبوها ونحطوها وننساوها هذيك الساعه ما كاين لاش علاش اصلا نديروها من الاول. خاصني ديما نبقى حاضيه لا ليست ونبقى حاضيه حتى راسي. دونك اشاك فوا باغ اكزومبل كيفاش غادي ندير؟ غادي نرجع لا ليست ديما جو تشيك، غادي نشوف فين وصلت دابا. دونك الا كنت انني حققت الهدف الاول ديالي صافي غادي ندير داك لو تيك. هذاك لو تيك فاش ملي كنديرو انا بعدا كنحس براسي انني فرحانه وما قاداني الدنيا. علاش؟ حيت كنحس براسي حققت واحد الحاجه سا مو موتيف انني ندوز للحاجه اللي موراها وانني ندوز للهدف اللي موراه. دونك الحاجه الثانيه هي ان ديما باغ اكزومبل واحد الحاجه اللي انا دوزت شحال ديال الوقت وانا كنحاول نحققها وما بغاتش تحقق ليا، كيخصني نبدا نطرح اسئله. دونك علاش هاد الحاجه ما قديتش انني نحققها؟ علاش هاد الهدف ما قديتش انني نحققه؟ فاش من نطرح هاد الاسئله هادي نحاول نلقى الجواب ونحاول نلقى الحل كيفاش غادي ندير ليه باش نحققه. من واحد الناحيه واحده اخرى كاين عندنا
ثلاثه ديال الشروط باش تنجح ليك هاد لا ليست هادي. دونك الشرط الاول، هادشي كنهضر انا بالنسبه ليا، دونك الشرط الاول هو ان هاد لا ليست هادي خاصها تكون اون ليست اللي هي معقوله. باغ اكزومبل نتا عارف شنو هما لي كاباسيتي ديالك، عارف شنو هما لي مويان ديالك، دونك ما غاديش يمكن لك انك تكتب في هاد لا ليست واحد الحاجه اللي هي ما معقولاش، اللي واحد الحاجه اللي انت عارف راسك من الاول انك هاد الحاجه ما غاديش تقدر تحققها. دونك الا كنتي ديك الحاجه عارف راسك انك ما غاديش تقدر تحققها، ما كاين لاش تكتبها. علاش؟ لانها من بعد ملي تلقى راسك ما حققتيهاش غادي تهبط لك المورال ديالك، الوغ من الاول معروف انك راه باغ اكزومبل ما غاديش تحققها من حيث هي اكثر من لي مويان ديالك واكثر من لي كاباسيتي ديالك. الحاجه الثانيه هي ان لا ليست ما خاصهاش تكون طويله. دونك غادي ندير فيها من 5 حتى ل 7 ديال الحوايج غران ماكسيموم، على حساب حتى دي فوا 7 بزاف، على حساب اذا كان هاد الحاجه هادي واش باغ اكزومبل دي زابيتود اللي بغيتي تبدلهم، ولا المهم على حساب الاهداف ديالك شنو باغي تبدل. الشرط الثالث هو ان لا ليست خاصني نمشي معاها ستيب باي ستيب كما كنقولوا، دونك خاصني نمشي معاها خطوه بخطوه، ما خاصنيش نشد كلشي ونبغي نحقق الاهداف كلها في دقه واحده. دونك غادي ندير الهدف الاول غادي نحققه، غندير ليه داك التيك الاول، دونك هذاك كما قلت لكم انا كيعجبني فاش ملي كنديرو كنحس براسي راه ما عرفت شنو درت، بي نرجع نمشي للهدف الثاني، نمشي للهدف الثالث، ونبقى غادا خطوه بخطوه، ما نجمعش على راسي كلشي، ونستمتع بتحقيق كل هدف. علاش؟ لان الهدف من هاد لا ليست هذه هي انها تعطيك لانرجي بوزيتيف وتحمسك تموتيفيك وما تخليكش في هذاك لانرجي نيجاتيف. دونك الا ما احترمتيش هاد الشروط هادو غادي تولي في العكس، غادي تولي غتعطيك اون انرجي اللي هي نيجاتيف، وغادي تولي تحس براسك انك راك ما قادرش تحقق الاهداف ديالك. دابا غادي ندوز لا بارتي الثانيه. في لا بارتي الثانيه جات ليا، جو فو بريزونط ما شيري قطه ديالي توتو. قلت غادي ندوز دابا لا بارتي الثانيه وغادي نعطيكم انا لي ريزوليوشن اللي بغيت نحقق في هاد العام هذا ان شاء الله. دونك اول حاجه هي في هاد لو مود دو بوزيتيفيتي، دونك جي شوازي انني نبدا ندير، المهم سمعت على هادي بزاف وبغيت نجربها. دونك خديت واحد لاجندا اي بي غادي نبدا نكتب كل ليله، نحاول نلقى 5 ولا 7 ديال الحوايج اللي هما بوزيتيف اللي طراو ليا في النهار. علاش؟ من حيت المهم هادشي جو بونس راه فايت هضرت على هادي لا بوزيتيفيتي، وخصنا نقلبوا على دي تروك اللي نشوفوهم بوزيتيف في نهارنا. دونك دي فوا كندوزو شي نهارات صعاب اللي كيجيب لينا الله راه كان يافي كو دي تروك نيجاتيف، الوغ كو لا راه بزاف ديال الحوايج بوزيتيف اللي هما كيطراو لينا وما كنردوش ليهم البال. باغ اكزومبل انت فاش ملي غادي تبدا تاخذ هاد لاجندا وغادي تكتب فيها حوايج اللي هما ايجابيين طراو ليك، غتحاول تلقاهم، ضروري تلقاهم، واخا تكون دوزتي اكفس نهار في حياتك الا قلبتي على هاد 5 ولا 7 ديال الحوايج اللي هما بوزيتيف راك غادي تلقاهم. كيفاش غادي تلقاهم؟ باغ اكزومبل يقدر يكون ان الجو داز مزيان، شي واحد qui m'a fait un petit sourire par exemple، شي واحد اللي ما عرفتش عطاني ان كومبليمون، شي كلمه، شي حاجه اللي قريتها واللي هي بوزيتيف باغ اكزومبل، الوريده زرعها عندك تفتحات، سا سي ان تروك كي بوزيتيف. ميم تيكونوا شي حوايج اللي هما صغار بزاف و دي تروك اللي هما بوزيتيف وشي حوايجات صغيورين واللي ما كنرد لهمش البال انا في النهار ديالي. دونك هنا كنحاول ان مون سيرفو كيتريني، دونك يسونطرين انه يلقى يبدا يشوف لي تروك بوزيتيف يرد لهم البال. علاش؟ حيت حنايا كان اون طوندونس افوار كو دي تروك نيجاتيف، ديما كنميلو اننا كنركزوا على داكشي نيجاتيف اللي كيطرا لينا، الوغ كو هادي خاصنا غير نترينيو بالعقل ديالنا انه يبدا يركز على لي تروك اللي هما بوزيتيف. دونك انا جي شوازي هاد ليكزارسيس هذا انني نبدا نديرو كل ليله، نكتب من 5 حتى 7 ديال الحوايج في اجندا اللي هما بوزيتيف. فوالا قلب عليهم، حاول تلقاهم، راك غادي تلقاهم. الحاجه
الثانيه اللي بغيت نبدلها في هذا العام الجديد هي انني ناكل ماكله صحيه، ولكن ان ميم طون نسمع لي زانفي ديالي شنو بغاو، ونسمع لو كور ديالي حتى هو شنو بغا. هذه حاجه مهمه بزاف بزاف. انا شنو معنيت هادشي؟ معنيت بون انا الناس اللي كيتبعوني ديجا في انستغرام راه كيشوفوا انني كنحاول بزاف وكنحاول انني ناكل ماكله اللي هي صحيه، ولكن ان ميم طون فاش ملي كتجي شي اوكازيون وكناكل شي ماكله اللي ماشي صحيه ولا كنتشهى شي حاجه، كنبدا جو كومونس ا مو كولبابيليزي، كنبقى نقول المهم بيني وبين راسي كنبقى نقول لا دابا ما كليتش ماكله صحيه. هاد لي بونسي نيجاتيف هادو ما خاصهمش يكونوا وما خاصهمش يجيوني. اسمحوا لي غادي تبدا دابا تضرب فيا الشميشه. المهم الا ضربات بزاف غنقدروا نبدلوا البلاصه. وقتاش ما كنقدرش ناكل ماكله صحيه هي فاش منين كان ما كيكونش عندي الوقت باش نوجدها، اولا ملي كتكون شي اوكازيون راكم عارفين يا اما عيد ولا دفات ولا هذا اللي ضروري كنبغي ناكل دي غاتو، كنتشهى داكشي اللي هو ماشي صحي وحنا عارفين كاع داكشي كله بنين. دونك فاش منين كناكل هاد الماكله هادي كان جو كومونس ا مو كولبابيليزي، كنبقى نقول مع راسي ما كانش خاصني ناكلها هادي، حتى كناكل وكنسالي ما كانش خاصني ناكل هاد الماكله، ولا كان خاصني ناكل غير نص، ولا كان خاصني ندير هادي، كان خاصني المهم كندم علاش كليت هذيك الماكله. الوغ هنا هذا هو الخطا الكبير. خاصني فاش منين يكون واحد النهار اللي ما قديتش ناكل هذيك الماكله، ولا مون كور اللي ولا انا لي زانفي ديالي اللي تشهاو ليا واحد الماكله اللي هي ماشي صحيه، ما خاصنيش نبقى ندير يجيني عذاب الضمير كيف ما كيجيني نورمالمون. علاش؟ من حيت هنا كنعطي لو كور ديالي واحد لينيرجي اللي هي نيجاتيف. صافي دير ان لو كور ديالي باش غيتعامل مع هاد الماكله اللي عطيتو جو بونس كي فا تروفي دو مال. هادشي اللي لقيت في دي ريشيرش اللي درت، اي فا تروفي دو مال. دونك علاش؟ حيت كنعطيه دو لينيرجي نيجاتيف. مزيان الواحد ياكل ماكله صحيه، ولكن يفو سو فير بليزير دو طون ا اوتر. دونك هذه هي اللي خاصني ندخل راسي مزيان وخاصني نفهمها مزيان. نفس المود ديال ان كيفاش خاصنا نسمعوا لو كور ديالنا، هي انني خاصني نحبس الماكله منين نشبع. دي فوا هذا عندي مشكل، دي فوا ما كنحبسش الماكله فاش ملي كنشبع، سورتو فاش ملي كتكون الحاجه بنينه كتكون حاجه عاجباني كنقدر نشبع ونبقى كناكل. غندوز بواحد الهدف اخر اللي عندي، هو انني نحاول نبدا ناكل ماكله صحيه اكثر من هادشي اللي كناكل دابا. دونك كيفاش؟ اولا غادي نبدا بالحوايج اللي خاصني نقلل منهم، اللي جو سي تري بيان كو خاصني نقص منهم. اول حاجه اللي هي لو بان، الخبز، و جادور لو بان غريي. بارل دو بان دو مي، هذا اونكور اون فوا ما كنشبعش منه. ثاني حاجه هي شي مرات كندير واحد لي بيتيز، هما انني كناخذ لي غاتو ديال لا باتيسري، كناخذهم واخا ما كايناش شي اوكازيون، ما كتكون حتى شي فات، ما كتكون حتى شي اوكازيون، وكنمشي كنتشهاهم وكناخذهم. الوغ لا خاصني فاش من نتشهاهم ما ناخذهمش ونخليهم جوست بور لي فات بور لي اوكازيون. ثالث حاجه اللي هي فينوازري، دونك لي كرواسون لي شنايك تو. دونك هادشي كامل كيخصني نحيدو. هو انا اصلا ما كناكلوش، كنقدر ناخذو مره في شهرين، مره في 3 شهور كاع، ولكن حتى هاد مره في شهرين ومره في 3 شهور هاد العام بغيت ما ناخذ حتى شي كرواسون. وانا غادي نشوف واش غادي ننجح في القضيه ولا لا. الوغ لا كونفيتور. لا كونفيتور ما كرهتش انني نحيدها، ما كناخذهاش بزاف، ولكن كنتشهاها وكناخذها وكتعجبني. دونك جو بونس انني هاد العام خاصني الا خديت الكونفيتور خاصني ناخذ دو بيو. الحاجه الخامسه هي انني بغيت نحيد اللحم. ماشي نولي فيجيتاريان، نو جو بو با. نحيد اللحم الاحمر واللحم الابيض، ناخذو اون فوا بار سيمين. بون راه ديجا كناخذو اون فوا بار سيمين، ولكن دي فوا كيزهق ليا وكناخذو اكثر من اون فوا بار سيمين. دونك لو تشالنج ديال هذا العام هو انني ناخذو اون فوا بار سيمين، ولا كاع سيمانه لا سيمانه علاش لا، ولكن خصني جو دو شيرشي دي بروتيين في بلاصه اخرى. الحاجه الاخرى هي لي بواط ديال كونسيرف. الوغ هاد لي بواط هادو يلفو دير كنقص منهم بزاف، ولكن باقا ليا حاجه وحده هي المايس. دونك هنا قلت لكم الحوايج اللي خاصني نقلل منهم. دابا غندوز الحوايج اللي خاصني نكثر منهم. باغ اكزومبل غادي نكثر من
خصني نكثر من لي باسون. بون نعاود لكم جو فو راكونتي ما في. هذا اللي حدانا كان واحد كيبيع هنايا الحوت حدانا، ومن بعد ما بقاش. بون في الاول ولات عنده لا كاليتي خايبه، من بعد ما بقاتش، وحنا باقيين كنهضروا على الوقت. ما عندناش الوقت اللي اون فا سو ديبلاسي لبلاصه اخرى باش تجيب الحوت اللي هو طري واللي هو مزيان. خصني نحاول انني نحل هذا المشكل هذا في هذا العام ان شاء الله. دونك الحوت، لي فروي سي فري بون كو جو مانج دي فروي، ولكن بغيت نبدا ناكل كثر لي فروي. لي ليغوم ديجا هاد الشهر الاخر بدينا كناكلو لي ليغوم كثر، دونك سي بيان، جيمري بيان كونتينيي كوم سا. شنو اخر؟ لي غران، دونك الزرارع سي فري كو كناخذ غير زرعات الكتام. دابا لوبجيكتيف ديالي هو انني نبدا ناخذ الزرارع الاخرين. حاجه اخرى اللي بغيت نبدا نديرها بزاف هي لي بوريج. انا غادي جو في تو بارطاجي افيك فو ان شاء الله. جو بونس جو في كومونسي باغ انستغرام، سينون سي سي جو فوا كو سي ça intéresse les gens داكشي جو بارطاج sur يوتيوب. دونك غادي بغيت نبدا نكثر من لي بوريج. ils sont très healthy حتى هما اي جو لي ادور. لي زامي غتقولوا لي انني راني طولت في الاهداف اللي درت، راه ما طولتش. يلا خذ لكم 3 ديال الاهداف. هذا الهدف الثالث ديال انني خاصني ناكل ماكله صحيه اكثر، هادو هما لي تروك اللي خاصني نبدل فيها. داكوغ، دونك غادي ندوز دابا. الهدف الرابع اللي عندي هو انني بغيت نبدا نقرا بلوس دو ليفر، من حيث في الحقيقه ما بقيتش كنقرا كيف ما كنت وما عجبنيش الحال من هذه الناحيه هذه. دونك دابا غادي نبدا نحاول انني نقرا اكثر ديال الكتوبه، اي سورتو بغيت نزيد نتعمق في الكتوبه ديال لو ديفلوبمون بيرسونيل. اسمحوا لي راه كاين صداع برا، ما عرفتش واش كتسمعوا ولا لا. الهدف الاخر ديالي ديال هذا العام هو انني نبدا ندير لا ميديتاسيون. دونك لا ميديتاسيون هي واحد الحاجه اللي فايته جربتها وكتعجبني بزاف وكتريحني بزاف. دونك دابا بغيت نبدا نقرا عليها اكثر باش نتعمق فيها اكثر وباش نبدا نديرها اكثر. دونك كيف ما كتشوفوا عندي 5 ديال لي زوبجيكتيف. اول حاجه هي هذيك لاجوندا اللي غادي نبدا نكتب فيها من 5 حتى 7 ديال الحوايج بوزيتيف اللي طراو ليا في النهار ديالي كل ليله. الحاجه الثانيه هي انني خاصني نبدا نسمع لو كور ديالي ونسمع لي زانفي ديالي، دونك من ناحيه ديال الماكله. الحاجه الثالثه هي جو دوا شانجي دي تروك في الماكله ديالي. الحاجه الرابعه هي انني نبدا نقرا الكتب اكثر. الحاجه الخامسه ندير لا ميديتاسيون. فوالا لي زامي، دونك وصلنا للاخر ديال لا فيديو. كنتمنى تكون عجباتكم، كنتمنى نكون فتكم بشي حاجه، كنتمنى نكون طيحت لكم شي فكره في راسكم اللي ما كانش عندكم من قبل. دونك ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم، قولوا لي كيفاش جاتكم لا فيديو، وقولوا لي احسن نتوما واش كديروا لا ليست دو ريزوليوشن ديالكم. وما تنساوش تابوناو لاشين وتخليو لي les petits likes. Bisous et bonne année encore une fois les amis, meilleurs vœux. Je vous embrasse. À bientôt.